كيفك خيي؟ خيي حضرتك حط منشور على الفيسبوك عندك سيارة للبيع رانج روفر موديل ال 25. خيو بلا مقدمات وبلا مؤخرات، انا بدي اشوفها على ارض الواقع. ايه ايما نص ساعة بكون عندك، اعطيني ال location ومالك انت. هلا من نص ساعة قلت لي بدك تيجي تشوف السيارة، هاي لك ساعة حبيبي، بدك تيجي تاخذها ولا لا؟ في زبون عليها لأنه معك 5 دقائق، إذا ما كنت عندي معلم رح بيع السيارة. السيارة بتجنن. علقها معلم. ايه يلا خيي جايك جايك انا مسافة الطريق يلا. ايه خيي وين السيارة؟ معلم هاي السيارة بتجنن، هاي السيارة بتجنن، فتحة هوائية بالصيف وبالجدي بتجنن، بتسكر لحالها بتفتح لحالها، الابواب بتجنن، اللمس معلم خامة خامة. تعال فرج تعال فرج، شوف بس من عندك. ليك ليك هلا حكيت مع الرفعة، لك شوفك المحرك معلم. تعال تعال افرجيك لسه ما خلصت. تعال بتقعد هيك بلا مقعد معلم، ها بتسوق هيك وهيك بلا زنبور بلا دولي بلا قيم بالصناعة، جايين جايين عنه. ما فيها شي شغال. مبروك عليك السيارة 1000 دولار بس. سيارة بتجنن يا حبيبي، ها شو مجنن فيها؟ خي هي فتح كله، شو فتح الصيف شتي يعني ابعرف شو، و1000 دولار كمان. انت مغلى السعر ليه كثير، انت مغلى المهر كمان، مو السعر ومهر. اذا تتجوز وحده ابي يطلبوا فيني هالسعر. الله يرزقك يا خيي، الله يرزقك.